مؤخرا بزاف الناس ولاو كيتوجهوا لمجال الطاقة، طبعا بغرض العلاج من أمراض كتواجههم في حياتهم، ولكن مع الأسف ردود الفعل اللي كتوصلني حتى لدابا من مجموعة les patients اللي كيجيو عندي هي مع الأسف ردود فعل سلبية. معنا بزاف les patients شفتهم شخصيا مشاو على أمراض معينة باش يعالجوها وطاحوا في أمراض أخرى. مثلا مؤخرا شفت واحد ال patiente اللي تصابت بالوسواس القهري نتيجة التعمق ديالها في المسائل ديال الطاقة، ولات موسوسة بشي أمور ما كانتش كاع كتخطر على بالها قبل. اللي خصنا تفهموه هو أن مجال الطاقة هو مجال ماشي علمي، معناها ماشي كتأطرو ضوابط علمية، وأي مجال ما كتأطروش ضوابط علمية كيولي مفتوح لأي واحد يدوي فيه، وفاش كيولي المجال مفتوح لأي واحد يدوي فيه راه كنولو معرضين للنصب والاحتيال.